السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه، كلشي مزيان. اليوم جيتكم بساندويتش واعر غزال تقدروا تصايبوا، بما اننا حنا دابا داخلين في الصيف، ما كاين غير الخروج ونمشيو للبحر. المهم هانتوما كما كتشوفوا غنوجد معكم واحد الساندويتش صحي ديال الكبده ديال الدان. بما انه كاين ناس ما كتعجبهمش الكبده ديال الدان، غندير معكم الطريقة ديالي. انا هنا راه درت هذيك الكبده مع الطريفات ديال الحامض يتسلقوا باش تحيد من هذاك الدم وداك الشيء وتغسل مزيان. وهنا كنكون قطعت جوج بصلات وتندير فيهم جوج فصوص ديال الثوم، معلقه ديال صغيرة ديال التحميره. هي الكبده تسلقات وتنقات ورجعات تتشعل وفيها ريحه زوينة، ما بقات لا زفوره لا والو. هنا كما قلت لكم بالنسبة للعطريه كاين معلقه ديال التحميره صغيرة، كاين شوية الملح، كاين الكمون، كاين الابزار. وهنا تنخليو الكبده حتى كتشحر لينا البصله ديالنا مع الزيت العود. انا راني درت زيت العود هنايا، عاد كنزيد الربيع حتى الاخر سميتو باش تبقى لينا ريحته وصافي. هانتوما كتهناو من ديك الزفوره اللي كانت في سميتو. بما ان الكبده الصحية راه ما خصناش نفرطوا فيها، نشوفوا ليها طريقتها. وانتم كما كتشوفوا هاني هنا درت بطاطا الفريت ديال الفران، سلقتو، درت نص سلقه اللي كنت درت في داك الماء الملحة وشوية ديال الخل وخليته حتى تغلى وصفيته ودرتو في الفران حتى نشف، نجفن ناشف وتيحمق. وهنا تنديرو الصوص بيكي ولا اي صلصه بغيتوها ولا متوفرة عندكم. وهنا تنديروها في الخبز كامل. وهنا تنديرو الفريت ديالنا اللي صحي. وهنا كندير شوية ديال الكبده مع البصله ديالها وداكشي، معلقه كتهز ليا بشوية. المهم هادو عندي جوج كوميرات اللي قطعتهم على كل وحده قطعتها على وحده، قطعتها على 4، وحده قطعتها على 3. وانا كندير الفلفله اللي شويتها في الفران بلا حتى شي حاجة، فلفله عادية نقية درتها في الفران حتى تشوات مزيان، زولت ليها سميتو، درت ليها الملحة وهي اللي كنطيب بها دابا. وهنا عندي الفرماج الاحمر تندير شوية، وتندير الخس ديالي اللي غسلته ونقيته مزيان ودرته في الماء والخل باش يتغسل مزيان. وها نتوما معايا غنديرهم دابا في البانيني باش يتبريساو مزيان. صافي ها هو وجد الساندويتش ديالنا، تبارك الله جا غزال وريحته فنه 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 كتشهي وساهل دغيا وجدتو. وها نتوما كتشوفوا معايا كي جات النتيجة النهائية، حيت هذاك الساندويتش الاول كليتو قبل ما نمشي للبحر وصافي. هادو الاخرين غنديرهم في هاد الورق هذا. هانتوما كتشوفوا طلعوا محمرين ومقرملين صافي. وهنا تنغلفهم بهاد الورق الثاني. وهاد الكمية هادي تبارك الله راه ما ناكلهاش بوحدي، راه معايا ناس. صافي تنديرها في بلاستيكه ونديرها في الساك ديالي، هي والماء الى التبحر. قريعه ديال الماء. هادشي وجدتو دغيا دغيا حيت ما كنتش اول، انا مشيت حتى قالوا لي صحابي غنمشيو. صافي هنا عندي هاد الخوخات وسميتو شي نديرو في هاد البلاستيكه حتى هما، وندي معايا الموس. وها حنا واجدين. وهنا صافي تنقول لكم بسلامه عليكم، وكنتمنى ان شاء الله تجربوه، صحي وسهل وتيوجد غيا. وبسلامه عليكم.